صبحكم الله بالخير، الله يعطيكم العافية. يعني تسوي سيرفس حق هالمزيونة، واقترح علينا اقتراح اخونا محمد فخوري، قال لي جرب الميني كوبر الجديدة غيرها دبل كلتش. فتتوقع راح تعجبني اكثر من القرعة دي ولا لا؟ مليون بالمية. بس من الصبح احنا بدليات، انت ملاحظ؟ ايه عادي، ما عليك مني. بس ما والله لا اتوقع، انا راح يعني اتم احب القرعة دي، بس خلينا نشوف اذا يعجبني الاوتوماتيك ولا لا. نجرب. نضبط هذه على ما نطلع بهذيك. بالبداية حاب أشكر شركة علي الغانم على أنهم أعطونا السيارة هذه نجربها على ما تخلص سيارتي من السيرفس. حلو أنهم استجابوا لنا، إحنا كان ودنا نجرب السيارة ونسوي لها فيديو وأعطونا إياها، جزاهم الله خير. والشيء الثاني أشكرهم على أنهم سريعين بالصيانة دائما. السيارة تحتاج ميجر سيرفس وزحمة، وقال لي تحتاج بين 3 إلى 4 ساعات. في وكالات تخلي السيارة يومين 3 أيام على ميجر، يعني مرات يوم، يعني في وكالات تطول بصراحة. والحلو بعد تعدد أماكن الصيانة عند شركة علي الغانم، وهذا الشيء اللي أنا وايد محببني بسيارة البي ام والميني كوبر، أن عندك محطات البنزين يمكن 8 محطات صاروا وأكثر الحين. حتى الميجر سيرفيس تقدر تسويه بالمحطة، يعني إذا مريت ولقيت المحطة فاضية وسيارتك تحتاج سيرفيس ممكن تدش ساعتين كذي، تشرب لك شاي، تقعد ساعتين إلا سيارة خالصة. يعني صراحة شيء وايد حلو. وأنا أطول شيء مر علي عندهم يمكن تمت السيارة يومين، يمكن لو يومين كان فيها يعني مثلا سماعة كان فيها طلع صوت وكذي بدلوها، وكان يبينها ميجر سيرفيس وسفايف وديسكات وشغلات وايد يعني. فحتى قالوا لي اسمح لنا على التأخير، شيء ضحكت أنا، قلت وين التأخير يعني؟ ما في تأخير كلش يعني. كان فيها بعض الملاحظات وسووها يعني مع الملاحظات مع الميجر، يعني وايد زين، يعني وايد زين بصراحة. وباقي الأيام دائما أدخلها وتطلع بنفس اليوم، أو إني أروح محطة البنزين وأسوي سيرفس، والموضوع جدا سريع. وفي قطع اللي مو متوفرة مثلا 10 أيام بالكثير تكون واصلة، هذا الشيء أنا وايد عجبني. أغلب الميني كوبرات قطعها موجودة، بس بالنسبة حق سيارتي لأنها قار عادي وما في إلا سيارتي قار عادي أعتقد بالموديل الجديد، فصينية الكلتش طلبتها تقريبا 9 أيام وصلت، تركيبها أخذ يوم واحد. ف يعني من هالناحية أنا جدا مرتاح، يعني بالتعامل مع الصيانة بشركة علي الغانم وايد حلو، وايد حلو كثر ما أقول. ودائما أمدح فيهم لأنه يستاهلون بصراحة. والحين
اول مره اجرب من عندهم سياره اني اسوي عليها فيديو كذي، وان شاء الله يمكن نجرب لكم سيارات ثانيه في المستقبل ان شاء الله. وانتقل الى تجربه القياده واقول لكم عاد شنو مميزات وعيوب السياره. انتقل حق تجربه السياره، تجربه القياده. الهدف من التجربه كان ان اول شيء ان انا وديت سيارتي سيرفس، وفتره السيرفس هذه قلت استفيد اسوي لي فيديو على ما يخلصون سيارتي وارد هذه. انا بغيت اجرب من زمان الميني كوبر الاوتوماتيك لاني ما جربتها من قبل نهائيا. انا سيارتي شريتها كذي يعني، عجبني لونها ودريت انها قار عادي وتوقعت ان سواقتها حلوه وشريتها على طول، فما جربتها حتى. وما عندي فكره الاوتوماتيك شلون قيادتها. و2019 نزل الجير 7 غيار دبل كلتش، فيعني صار فيني فضول اكثر اني اجرب واشوف الجير هذا صدق يعني غير من السياره شيء ولا لا. من ناحيه اوتوماتيك حلوه السياره، تباديلها سريعه. الدبل كلتش الجير اللي قبل ما ادري عنه، بس 2019 الجير هذا حلو تباديله سريعه. شوفوا اسمعوا صوت الجير، يبين وياكم صوت التبديله يعني استجابتها سريعه. في سيارات تضغط هني تنطر شوي يرد الجير، هني لا اول باول. هذا بعد لانه دبل كلتش يعني، ونفس الوقت التبديله نفسها سريعه. فحلو الجير هذا كاداء اكيد افضل من سيارتي الجير عادي، انا متاكد 100%. لو تجيبهم ستوك بستوك الاوتوماتيك اكيد راح تكون اسرع يعني، ما في يعني راح يكون في بكل تبديله راح تطلع اوتوماتيك عن الجير عادي. بس هي اذواق، واللي يحب الجير عادي يشتري جير عادي. الجير الاوتوماتيك هذا اقتصادي اكثر. انا صار لي الحين قاعد استخدم السياره يمكن 5-6 ساعات متواصل، العداد البنزين ما تحرك ولا شخطه ولا شخطه. وعلى 120 الار بي ام تحت الاثنين بشيء بسيط. انا بسيارتي 3، فالجير الجديد خلى الار بي ام مرتاح شوي. انا هذا بس يعني تعليقي على سيارتي انا، انه بالخط السريع بالديره عادي، بس لما تسافر فيها خطوط سريعه مسافر ولا شيء تمشي 160 راح تشوف الار بي ام مرتفع، فراح تصرف وياك بنزين. اذا تمشي 120 تمام. مميزات وعيوب السياره. مميزات الميني انها سياره فانكي، ممكن اذا رحت تطلبها انت بنفسك عندك اوبشنات ما تخلص من الاختيارات من داخل ومن برا. من داخل في داخليه سوداء، في تان، في اوف وايت، في اسود باحمر، على حسب النوع اللي تختاره وعلى حسب انت شنو تبي. السكان حتى في منه اشكال، الطبلون في منه اشكال، في جلوس بلاك، في كربون فايبر، في خشب، في يعني تمل وانت تختار يعني على راحتك. ومن برا هم بعد في اوبشنات، في نوع جناح العادي، في مال الاس، في مال جي سي دبليو، في بودي كيت تقدر تركبه مال جي سي دبليو، على تقدر تركبه على العاديه بعد. ممكن تخلي النيكل لونه اسود بدل لا يكون نيكل. يعني مزج اذا انت بتطلبها بنفسك مزج فيها اوبشنات وايد. انا افضل يعني ان انا اطلبها بنفسي علشان اختار المواصفات اللي تهمني بدال لا ادفع حق كل المواصفات وفي مواصفات ما تهمني يعني. عيوب السياره لحد الحين ما يعني، يمكن الميني من قبل 2014 كانت شوي عليها ملاحظات، بس بعد 2014 صار كل شيء بي ام دبليو حتى المحرك وكذي. اشوفها اعتماديه. انا 3 سنين استخدمها وامشي فيها خطوط، كنت اداوم بالربطين ورحت فيها الامارات والبحرين. ما اشوف ان السياره ما حسيت بيوم انها مو اعتماديه السياره، ومشاكلها ما فيها مشاكل يعني. من بعد 3 سنين استخدام على شوارعنا السيئه بدلت الشيارات مره واحده على الكفاله، لان البوشات تعبت يعني مره واحده. فما اشوف ان فيها مشاكل السياره. من ناحيتي انا سيارتي ما فيها مشاكل نهائيا، وانا يعني ريلي ثقيله على السياره للامانه يعني. والعيب الثاني هم بعد مو عيب، انا ما قلت عيب اصلا. يعني عيوبها ما في شيء يذكر يعني. الليت اللي داخل ضعيف احسه بالليل خاصه، يعني تبي تشوف شيء بس ينور هني لانه بس في قدام. وفتحه المكيف اللي هالصوب الهواء يجي على السكان، بس بالنسبه لي انا عادي ادز الهواء هالصوب، وهي مكيفها وايد بارد اصلا يعني. هذا يجيبها هالصوب وفتحه واحده تكفيني لانه وايد دفعه قوي ومكيفها بارد، فبالنسبه لي مو مشكله نهائيا. في ناس يمكن يتضايق منها بس انا عادي يعني. بس انا انقل لكم حتى الناس اللي شو تقول يعني.
وبس. هذا ما اشوف ان فيها يعني اي عيوب ثانيه يعني. سياره ما فيها عيوب مصنعيه، ما فيها مشاكل، ما فيها خرابات، مكيفها وايد بارد، ثابته وايد، ما تلعب بالهواء بالخط السريع. مو في منها 3 فئات، الميني كوبر العاديه والاس والجي سي دبليو. اللي انا قاعد اسوقها هي الاس العاديه، 3 سلندر توين باور تيربو، 135 حصان. يمكن انت تسمع 3 سلندر تقول اوه شنو هاي ثقيله، بس لا، بالمشي العادي خفيفه يعني واقتصاديه. والميني كوبر اس 2.0 192 حصان، هذا اللي انا قاعد اسوقها الحين، 4 سلندر توين باور تيربو 2.0 نفس محركات البي ام. والجي سي دبليو نفس المحرك بس 228 حصان، فيها كولرات اكثر، مخصصه للحلبه اكثر. هذيك السسبنشن مالها سبورت اكثر، البريكات افضل. الجي سي دبليو الريشوات غير بعد. ف يعني في ناس يمكن يقول لك الماكينه نفسها هي نفس الحجم ونفس كل شيء، فيها كولرات اضافيه وكود الماكينه يختلف، هذه بي 46 هذيك بي 48، في اختلاف بس مو عارف بالضبط شنو الاختلافات. بس اللي اعرفه انه يعني شكليا تطالع فيها كولرات زياده الماكينه. وتبلش السياره من سعر 9900 الى تقريبا 15000 حسب الفئات، يعني العاديه ولا الاس ولا الجي سي دبليو، وشنو انت اخترت من المواصفات. ما اشوف يعني اشياء عيوب بالسياره ولا شيء. هذا اللي قلت لكم اياه، يعني عيبين بسيطين حيل. ما في سياره طبعا تخلو من عيوب، مو عيوب يعني، هذه من وجهه نظر، يعني وجهه نظري انا. كتجربه قياده كل شخص يعني يختلف ذوقه عن الشخص الثاني. يمكن تقول في واحد قال السياره ممتعه وكذي وانا سكت طلعت مو ممتعه، مو معناته هو مثلا يلف ويدور ولا يرفع حق شركه. لا، انت لازم تعرف الشخص اللي تتابعه اللي يسوي فيديوهات شنو ذوقه بالسيارات من الاساس، شنو ذوقه، يحب السيارات السبورت ولا يحب الجيبات وكذي. لانه لو يحب الجيبات راح تلاقيه ما يمدح السبورت، ولو يحب السبورت راح تلاقيه انه يقول لك الجيب ممل وكذي. فانت لازم تعرف. انا شخص يحب السياره اللي تكون سيارات سواقتها دقيقه وتكون سبورت، فمن وجهه نظري انا اشوفها ممتعه وحلوه. اذا انت الشخص اللي يحب السياره اللي تكون وايد ناعمه وايد هاديه وايد كذي، يمكن ما تعجبك. بس لازم تجرب بعد. لازم الواحد دائما اذا باله سياره، انا انصحك لا تشتري سياره من غير ما تجربها يعني. المهم عندهم تست درايف وتقدر تجرب السياره. ونشوفكم على خير. خلصنا تجربتنا اليوم، تجربه بسيطه. انا احب اعطيكم يعني خلاصة السيارة، تجربة القيادة، الالكترونيات ما الكترونيات، في فيديوهات وايد يشرحون فيها الالكترونيات وهالامور. فانا احب اعطيكم تخصصي تجربة القيادة يعني، والباقي تقدرون تحصلونه انتم. يعني بالموديل هذا صار الشاشة تاج، صارت يعني بالفول اوبشن اكبر، فيها هيد اب ديسبلاي، فيها ال دي الليت العالي والواطي والليت الخلفي. ساوند سيستم هذه 6 سماعات عاديه، بس تقدر تروح حق الابجريد الهارمان كاردون سماعات اكثر. يعني الاوبشنز صارت تقريبا بالسيارات كلها نفس الشيء، عشان شيء ما قمت اسولف فيها وايد. يعني كل السيارات صار فيها الاوبشنز هذه، ما في شيء جديد يعني. فانا قمت اختصر واقول تجربه القياده، وفي ناس يفصلون تفاصيل السياره هذه. فيعني انا عن نفسي في ريفيورز احب اطالعه لانه يعطيني زبده التجربه، ولما ابي اعرف تفاصيل سياره في شخص ثاني اطالع عشان التفاصيل. فانصحكم تسوون نفس الشيء. ونشوفكم ان شاء الله فيديو بعد هذا. الحين بس اخلص المني، احتمال اركب عليها فلتر الهواء والداون بايب وكذي. وعندنا الكامارو بعد بنركب له بعض الاغراض على ما نفكر شنو البروجكت الجاي اللي راح نشتغل فيه ان شاء الله. ضيفونا بالانستغرام عشان تشوفون الاشياء اللي احنا نشتغل عليها اول باول بالستوري وكذي، وبالسناب شات. بس احنا متفاعلين وايد بالانستغرام. اي استفسار عندك، اي شيء تحتاجه بالسيارات، كلموني واحنا حاضرين ان شاء الله، ما نقصر معاكم. وحتى لنا اسعار خاصه ببعض الشركات وكذي. فانت اذا محتاج شيء معين، تبي تركب حمايه على سيارتك، تغييم ولا اي شيء، كلمنا يعني، ممكن احنا نفيدك بشيء، مو خسران شيء يعني. نشوفكم على خير.
ومع السلامة، وتشرفنا فيكم كلكم، وإن شاء الله إنكم استمتعتوا بالتجربة.